ورحمة الله وبركاته. طلاب وطالبات تانية ثانوي، أهلا وسهلا بكم في درس جديد من دروس اللغة الفرنسية. أنا مسيو خالد وأنت على قناة مسيو أونلاين. درس النهاردة هو عبارة عن حل تمارين الدرس الثاني من الوحدة الثانية. هنحل النهاردة الوثائق والمواقف. هسيب لكم سؤالين في المواقف تحلوهم وتكتبهم لي في التعليقات. لو أنت لسه ما اشتركتش في القناة اشترك، هتستفيد كتير جدا، وفعل زر الجرس واضغط لايك للفيديو لو عجبك، ودل زمايلك على القناة واعرف إن الدال على الخير كفاعله. يلا نبدأ. بسم الله. الوثيقة الأولى بتقول ليس دو كومون بوي شوازي لا بون ريبونس. اقرا الوثيقة ثم اختار الإجابة الصحيحة. عنوان الوثيقة لا فرانس، فرنسا. لا فرانس se trouve à l'ouest d'Europe. فرنسا بتوجد في الغرب من أوروبا. Elle donne sur la mer Méditerranée. هي تطل على البحر الأبيض المتوسط. Au sud et l'océan Atlantique à l'ouest. والمحيط الأطلنطي في الغرب. وبعد كده قال لي l'Espagne se trouve au sud-ouest de la France. أسبانيا بتوجد في الجنوب الغربي من فرنسا. l'Italie au sud-est. وإيطاليا بتوجد في الجنوب الشرقي. la Suisse à l'est. أما سويسرا فبتكون موجودة في الشرق. وبعد كده قال لي au nord il y a la Belgique. وفي الشمال بتوجد بلجيكا. باريس est la capitale. باريس بتكون العاصمة. ليون ومارسي وستراسبور sont les grandes villes. دول بيكونوا مدن كبيرة فين؟ في فرنسا. La population de la France s'élève. السكان في فرنسا بيقدروا à 64 مليون. يقدرون بحوالي 64 مليون. ده بيطون نسمة. لا موني اي لورو. والعملة بتكون اليورو. السؤال الأول ليون اي اون فيل. ليون بتكون مدينة. إيطاليين إيطالية. سويس سويسرية. بلج بلجيكية. فرانسيز فرنسية. طبعا هي مدينة فرنسية. 2 لا سويس اي. سويسرا بتكون دولا فرانس بالنسبة لفرنسا. au sud في الجنوب. à l'est في الشرق. au nord في الشمال. au sud-est في الجنوب الشرقي. طبعا هو قال في القطعة بتكون à l'est في الشرق. هنا هي شباب. la population السكان de la France s'élève à يقدروا بحوالي d'habitants نسمة. هنقول 46,000 يعني 46,000 ولا 64 مليون 64 مليون ولا 64,000 يعني 64,000 ولا 86 مليون 86 مليون. طبعا كان في الوثيقة قال إن هم 64 مليون. هي الإجابة الصحيحة. 4 لا فرانس إيتان بي. فرنسا بتكون بلد. أون أوروب في أوروبا. أون أفريك في أفريقيا. أون أوسيان في أوقيانوسيا. أون أزي في آسيا. طبعا هي فين؟ في أوروبا. الإجابة الأولى هي الصحيحة. نكمل. الوثيقة الثانية أن كارتييه انترناسيونال. حي عالمي. ده عنوان الوثيقة. أن جورناليست صحفي بيقول بونجور مسيو. صباح الخير يا سيدي. Je vais une enquête sur Belleville. Vous habitez ici. أنا بعمل بحث أو استبيان عن منطقة أو حي اسمه بيلفيل يعني المدينة الجميلة. Vous habitez ici. هل حضرتك بتسكن هنا؟ فمسيو جمال قال له إيه؟ Oui monsieur. نعم يا سيدي. Je suis en France depuis 38 ans. أنا موجود في فرنسا من حوالي 38 سنة. فالصحفي قال له Et pourquoi vous aimez ce quartier؟ ولماذا حضرتك بتحب هذا الحي؟ مسيو جمال رد عليه وقال له Regardez devant. انظر حواليك. Et vous allez comprendre. وانت سوف تفهم. On n'a pas besoin de voyager. احنا مش محتاجين ان احنا نسافر. Le monde
entier est là. العالم بأجمعه بيكون هنا. Moi par exemple أنا على سبيل المثال je viens de Tunisie. أنا جاي من تونس. Dans mon immeuble في العمارة بتاعتي en bas في الأسفل il y a des japonais à gauche. بيوجد يابانيين على الشمال. des français à droite وفرنسويين على اليمين. au premier étage وفي الدور الأول أو الطابق الأول il y a des polonais. بيوجد بولنديين. en face de chez moi في المقابل مني يعني في الشقة اللي قصادي. au deuxième وفي الطابق الثاني des chinois يوجد صينيين. et des congolais وكمان كونغوليين. au troisième des وهيكمل بقى في الطابق الثالث والطابق الرابع لغاية ما يخلص العمارة. السؤال الأول بيلفيل ايه لو نون. بيلفيل ده هو اسم ايه؟ دان immeuble عمارة. دان كارتييه حي سكني. دين فيل مدينة. دين رو شارع. طبعا دان كارتييه حي سكني. 2 مسيو جمال أبيت السيد جمال بيعيش en France في فرنسا. en Tunisie في تونس. en Chine في الصين. au Japon في اليابان. طبعا هو عايش فين؟ en France في فرنسا. 3 مسيو جمال ايه السيد جمال بيكون فرنسي فرنساوي. شنوا صيني. بولوني بولندي. تونيزيان تونسي طبعا هو من أصل تونسي. 4 les habitants de meubles sont سكان العمارة بيكونوا de la même nationalité من جنسية واحدة أو من نفس الجنسية. du même pays من نفس البلد. de différentes la nationalité من جنسيات مختلفة. de différents quartiers من أحياء مختلفة. طبعا بيكونوا من جنسيات مختلفة. نكمل الوثيقة اللي بعد كده. بيقول لي liste de comment بوي choisis la bonne réponse. اقرا الوثيقة ثم اختار الإجابة الصحيحة. تشونغ ولد اسمه تشونغ شكله صيني. طيب وبنت اسمها فاليري وولد اسمه جاك. كل واحد قال رأيه في حاجة. تعالوا ما نشوف قالوا ايه. بونجور صباح الخير. جو مابيل تشونغ أنا اسمي تشونغ. جي 17 ans et je suis chinois. أنا عندي 17 سنة وأنا بكون من الصين أو بكون صيني. j'adore photographier mon pays. أنا بعشق إن أنا أصور بلدي. لاشين الصين اللي بياكلوا خفافيش. c'est en Asie هي بتكون في آسيا. moi je vis dans la capitale بكين. أنا بعيش أو أحيا في العاصمة بكين. تمام. Bonjour de la France صباح الخير من فرنسا. Mon prénom est Valérie. اسم الأولاني بيكون فاليري أو اسمي فاليري. Je suis française أنا بكون فرنسية. et je parle français وبتكلم فرنساوي. La France est un pays magnifique. فرنسا بتكون بلد رائعة. pour faire de belles photos عشان تأخذ فيها صور جميلة. j'adore les voyages أنا بعشق السفر والرحلات. بعد كده جاك قال salut à tous مرحبا بكل الناس. moi c'est Jacques أنا جاك. je suis australien أنا بكون استرالي. j'ai 16 ans وعندي 16 سنة. je parle anglais أنا بتكلم إنجليزي. j'aime photographier كامبرا أنا بحب أصور كامبرا اللي هي عاصمة استراليا. la capitale de mon pays عاصمة بلدي. j'adore surfer sur internet أنا بعشق التصفح على الإنترنت. نشوف السؤال الأول. ces personnes parlent de هؤلاء الأشخاص بيتكلموا عن leur quartier عن حيهم. leur métier عن المهنة بتاعتهم. leur pays عن بلدهم. leur super copain عن أصدقائهم على الإنترنت. طبعا هما بيتكلموا عن بلدهم. الإجابة الصحيحة هي leur pays. نكمل.
2 فاليري ايه؟ فاليري بتكون شنواز صينية، فرنسيز فرنسية، استراليين استرالية، جابونيز يابانية. طبعا هي فرنسيز فرنسية. 3 تشونغ ايم، تشونغ بيحب فير دي روبرتاج انه يعمل تقارير صحفية، فير دي فواياج يعمل رحلات، سيرفي سور انترنت يتصفح على الانترنت، فوتوغرافيي سون باي يصور بلده. طبعا الإجابة الصحيحة يصور بلده. 4 كومبرا اي لو نون، كامبرا اسم ايه؟ دين فيل مدينة، دان بي بلد، دان كونتينون قارة، دان اوسيون محيط. طبعا هي عاصمة استراليا تبقى مدينة. نكمل الوثيقة اللي بعد كده. 4 ليس دي كومون بوي شوازي لا بون ريبونس، اقرأ الوثيقة ثم اختار الإجابة الصحيحة. ده ميل يا شباب، دو من روجي، من روجي إلى رامي. أوبجي الموضوع، s'informer sur un lieu الاستعلام عن مكان. روجي قال سالو رامي، مرحبا يا رامي. Je suis au Caire، أنا بكون في القاهرة. Je veux visiter la musée égyptien، أنا أريد أن أزور المتحف المصري. Mais je ne sais pas، ولكن أنا مش عارف. Où c'est، أين يكون. Tu peux m'aider، هل أنت تستطيع أن تساعدني؟ رامي رد برسالة تانية وقال له دو من رامي آ روجي إلى روجي. الأوبجي عندك ان itinéraire توضيح أو تحديد خط السير. سالو روجي، مرحبا يا روجي. وي بيان سور، نعم بالتأكيد. لو ميوزي إيجيبسيان اي او سونتر دو كير، بيقول له إن المتحف المصري بيكون في وسط القاهرة. سور لا بلاس تحرير، في ميدان التحرير. بري دو نيل، قريب من النيل. أدروات دو، على اليمين من لونيفرسيتي أمريكان، الجامعة الأمريكية. أكوتي دو لوبيتال شيراتون، وكمان بجانب أوتيل شيراتون. نشوف الأسئلة. السؤال الأولاني روجي إيه؟ روجي بيكون أ باريس في باريس، أو كير في مصر، أو ميوزي إيجيبسيان في المتحف المصري، سور لا بلاس التحرير في ميدان التحرير. طبعا هو أو كير في مصر. 2 روجي فو فيزيتي، روجي يريد زيارة لا بلاس التحرير ميدان التحرير، لونيفرسيتي أمريكان الجامعة الأمريكية، لوتيل شيراتون أوتيل شيراتون أو فندق شيراتون، ولا لو ميوزي إيجيبسيان. طبعا المتحف المصري هي الإجابة الصحيحة. 3 رامي بارل دو سون كارتييه، يتحدث عن حيه. عندك ان itinéraire يحدد خط السير. ديكري ان ليو يوصف مكان. ديكري لا فيل دو كير بيوصف مدينة. طبعا هو بيحدد خط السير، هي الإجابة الصحيحة. 4 لوتيل شيراتون اي دو ميوزي إيجيبسيان، فندق شيراتون بيكون من المتحف المصري. بري قريب، لوان بعيد، تري لوان بعيد جدا، بابري ليس قريب. لا هو بري قريب من المتحف المصري. نكمل. 5 ليس دو كومون بوي ريبون او كيستيون، اقرا الوثيقة ثم اجب الأسئلة. ما بيلفيل مدينتي الجميلة. جو مابيل كريم، أنا اسمي كريم. جي 15 عندي 15 سنة. جو سوي إيجيبسيان أنا مصري. جابيت ألكسندري عايش في اسكندرية. سيت فيل سو تروف أو نور ديجيبت، هي مدينة بتقع في الشمال من مصر. اي او بور دو لا مير ميديتراني، وبتكون على شط البحر الأبيض المتوسط. اونيفير في الشتاء. il fait froid الجو بيكون برد. il pleut beaucoup والجو بيمطر كتير. mais en été ولكن في الصيف il fait très beau
الجو بيكون جميل جدا. et il y a du soleil ويوجد شمس. le matin في الصباح je vais à la mer pour nager أنا بذهب إلى الشط أو البحر لكي أسبح. le soir المساء j'aime aller au cinéma avec mes amis أنا بحب إن أنا أروح السينما مع أصدقائي. نشوف الأسئلة. السؤال الأول بيقول لي بور ناجي كريم فا من أجل السباحة كريم يذهب أولاك إلى البحيرة على بيسين إلى حمام السباحة على مير إلى البحر طبعا على مير. 2 كريم باس لا سواري كريم بيقضي السهرة على ميزون في البيت على مير في البحر أو سينما في السينما طبعا أو سينما مع أصدقاء. 3 ألكسندري في اسكندرية أونيتي الفي موفي الجو بيكون سيء في الصيف طبعا لا. اليا دي سولي يوجد شمس. البلو هي بتمطر طبعا يوجد شمس اليا دي سولي. هنا بيقول لي حط صح وغلط. أونيتي كريم باس لا سواري سول في الصيف كريم بيقضي السهرة بمفرده وحيد طبعا خطأ هو بيروح السينما مع زمايله. 2 كريم بار لدي مونيمون دالكسندري كريم بيتكلم عن المعالم التذكارية في اسكندرية طبعا الإجابة خطأ. 3 أونيفير البلو ألكسندري في الشتاء الجو بيمطر في اسكندرية طبعا إجابة صحيحة. نكمل بعد كده المواقف. الموقف الأولاني بيقول لي tu demandes à ton ami la langue parlée dans son pays qu'est-ce que tu dis أنت بتسأل صديقك عن اللغة اللي هو بيتكلمها في بلده. qu'est-ce que tu dis ماذا أنت تقول. هتقول له quelle langue on parle au Brésil أي لغة نحن نتحدث في البرازيل. ولا هتقول له quelle est ta nationalité ما تكون جنسيتك. ولا هتقول له vous aimez le Brésil هل أنت بتحب البرازيل. أو هتقول له برازيل إيه en Amérique du Sud البرازيل بتكون في أمريكا الشمالية. البرازيل بتكون في أمريكا الجنوبية. طبعا الإجابة الصحيحة هي الأولى أي لغة نحن نتحدث في البرازيل. 2 tu demandes à un touriste sa nationalité qu'est-ce que tu dis أنت بتسأل أحد السياح عن جنسيته ماذا أنت تقول. quelle langue tu parles أي لغة أنت تتحدث. tu parles le français أنت بتتكلم فرنساوي. ton ami est français صديقك بيكون فرنساوي أو هل صديقك بيكون فرنساوي. quelle est votre nationalité ما تكون جنسيتك طبعا دي الإجابة الصحيحة quelle est votre nationalité. 3 tu parles à ton ami français d'Égypte qu'est-ce que tu dis أنت بتكلم صديقك الفرنساوي عن مصر ماذا أنت تقول. هتقول له l'Égypte est un beau pays مصر بتكون بلد جميلة. ولا هتقول له je t'invite à visiter l'Égypte أنا بدعوك أن تزور مصر. ولا هقول له le temps est beau الجو بيكون جميل. ولا هتقول له je visite l'Égypte en été أنا بزور مصر في الصيف. طبعا الإجابة الصحيحة هتبقى الأولى مصر بتكون بلد جميلة. رقم 4 tu demandes à ton copain où il habite en France qu'est-ce qu'il dit أنت بتسأل زميلك أين يسكن أو يعيش في فرنسا ماذا هو يقول. هيقول لك Paris est au nord de la France باريس بتكون في الشمال من فرنسا. en France on parle français في فرنسا احنا بنتكلم فرنساوي. ولا هيقول لك dans un village près de Paris في قرية قريبة من باريس. ولا هيقول لك Paris est la capitale de la France باريس بتكون عاصمة فرنسا. طبعا الإجابة الصحيحة هتبقى في قرية قريبة من باريس هي دي الإجابة الصحيحة. نكمل. 5 tu demandes à ton professeur de géo la position du Maroc qu'est-ce que tu dis أنت بتسأل مدرس الجغرافيا عن موقع المغرب ماذا أنت تقول. هتقول له sur quel continent se situe le Maroc على أي قارة توجد أو تقع ماروك المغرب. ولا هتقول له quelle langue parle les
ماروكيان. ما هي اللغة اللي بيتكلمها المغاربة؟ ولا هتقول له تو دورجين ماروكيان، هل أنت من أصل مغربي؟ ولا هتقول له لو بروفيسور دو جيو إيه كومو، كيف يكون مدرس الجغرافيا؟ طبعا الإجابة الصحيحة هي الأولى، على أي قارة تقع المغرب. رقم 6. Tu demandes à ton voisin du quartier sa nationalité. Qu'est-ce qu'il dit؟ أنت بتسأل جارك في الحي عن جنسيته، ماذا هو يقول؟ هو هيقول إيه؟ Mon quartier est moderne، الحي بتاعي بيكون حديث. J'ai un voisin du quartier، أنا لدي جار في الحي. ولا يقول je suis d'origine algérienne، أنا من أصل جزائري. ولا هيقول ton voisin est gentil، جاري بيكون لطيف. طبعا هيقول أنا من أصل جزائري. رقم 7. Ton copain français te demande la langue parlée en Égypte. Qu'est-ce que tu dis؟ زميلك الفرنسي بيسألك عن اللغة اللي بتتكلمها في مصر، ماذا أنت تقول؟ هتقول له j'aime l'Égypte، أنا بحب مصر. En Égypte il y a beaucoup de monuments، يوجد في مصر الكثير من المعالم السياحية. ولا هتقول له il est en Afrique، هي بتكون في أفريقيا. ولا هتقول له l'arabe est la langue nationale d'Égyptiens، العربي بيكون اللغة القومية للمصريين. طبعا دي إجابة الصحيحة. 8. Ton petit frère، أخوك الصغير te demande la capitale de l'Angleterre. Qu'est-ce qu'il dit؟ أخوك الصغير بيسألك عن عاصمة إنجلترا، ماذا هو يقول؟ هيقول لك إيه؟ de quelle origine tu es، من أي أصل أنت تكون. ولا هيقول لك où se trouve l'Angleterre، أين تقع إنجلترا. ولا هيقول لك quelle est la capitale de l'Angleterre، ما تكون عاصمة إنجلترا. ولا هيقول quand tu visites l'Angleterre، متى أنت تزور إنجلترا. طبعا هيقول لك ما هي عاصمة إنجلترا، هي الإجابة الصحيحة. نكمل. 9. Tu demandes à ton camarade français des informations sur Paris. Qu'est-ce que tu dis؟ أنت بتسأل صديقك الفرنسي عن معلومات عن باريس، ماذا أنت تقول؟ هتقول له où se trouve Paris، أين توجد باريس. ولا هتقول له quand tu visites Paris، متى أنت تزور باريس. qui a des informations sur Paris، من يملك معلومات عن باريس أو من لديه معلومات عن باريس. ولا هتقول له tu arrives à Paris à quelle heure، أنت تصل باريس الساعة كام، أو أنت هتصل باريس الساعة كام. طبعا الإجابة الصحيحة où se trouve Paris، أين توجد باريس. رقم 10. السؤال ده يا شباب أنا هقرأه وأسيبه أنت تحله وتكتبه لي في التعليقات. Tu demandes à ton copain où il passe ses vacances. Qu'est-ce qu'il dit؟ J'aime les vacances. Je passe les vacances avec ma famille. Les vacances c'est super. À la plage, j'adore le soleil. نكمل. choisis la bonne réponse، اختار الإجابة الصحيحة. الموقف الأولاني un touriste français te demande quel monument on peut visiter au Caire. Qu'est-ce que tu dis؟ أحد السياح الفرنسيين بيسألك أي المعالم التذكارية ممكن نزورها في القاهرة، ماذا أنت تقول؟ C'est l'Arc de Triomphe، قوس النصر. طبعا لا، ده موجود في فرنسا. l'Égypte est mon lieu préféré pour les vacances، مصر بتكون مكان مفضل من أجل الأجازة. on visite les pyramides، نزور الأهرامات. le Sphinx، أبو الهول، et le musée égyptien، والمتحف المصري. ولا هتقول له en Égypte il y a beaucoup de monuments، في مصر يوجد الكثير من المعالم التذكارية. طبعا هتقول له احنا بنزور الأهرامات وأبو الهول والمتحف المصري، دي الإجابة الصحيحة. 2. ton copain te demande l'océan c'est quoi. Qu'est-ce que tu dis؟ زميلك بيسألك أوكيانوسيا بتكون إيه؟ ماذا أنت تقول؟ هتقول له c'est un pays، إنها بلد. c'est une ville، إنها مدينة. c'est un continent، إنها قارة. c'est un océan، إنها محيط.
طبعا هي قارة يا شباب. 3 tu t'informes sur l'adresse d'un copain. أنت بتستعلم عن عنوان أحد الأصدقاء. qu'est-ce que tu dis؟ ماذا أنت تقول؟ c'est la rue النصر. هل ده شارع النصر؟ tu vas où؟ أين أنت تذهب؟ à quel étage tu habites؟ في أي طابق أنت تعيش أو تسكن؟ où habites-tu؟ أين أنت تسكن؟ وهي دي الإجابة الصحيحة. رقم 4 tu parles de tes activités pendant l'hiver. qu'est-ce que tu dis؟ أنت بتتكلم عن الأنشطة أثناء الشتاء. ماذا أنت تقول؟ j'aime les activités d'hiver. أنا بحب الأنشطة الشتوية. j'aime l'hiver. أنا بحب الشتاء. en hiver il pleut. في الشتاء الدنيا بتمطر. je patine sur la glace. أنا بتزلج على الجليد. طبعا دي إجابة صحيحة لأن ديت نشاط يا شباب. نكمل. 5 ton camarade français tu demandes la position d'Égypte. qu'est-ce qu'il dit؟ صديقك الفرنسي بيسألك عن موقع مصر. ماذا هو يقول؟ où se trouve l'Égypte؟ أين توجد مصر؟ quelle langue on parle en Égypte؟ أي لغة نحن نتحدث في مصر؟ quel monument on peut visiter en Égypte؟ أي المعالم إحنا ممكن نزورها في مصر؟ comment est l'Égypte؟ كيف تكون مصر؟ طبعا الإجابة الصحيحة أين توجد مصر الأولى. 6 tu demandes à ton ami sa saison préférée. qu'est-ce que tu dis؟ أنت بتسأل زميلك عن فصله المفضل. ماذا أنت تقول؟ le printemps c'est quand؟ الربيع إمتى؟ tu préfères l'été ou l'hiver؟ أنت بتفضل الصيف ولا الشتاء؟ on est en quelle saison؟ إحنا بنكون في أي فصل؟ ولا هتقول où tu passes les vacances d'été؟ أين أنت تقضي أجازة الصيف؟ طبعا هقول له أي فصل أنت بتفضل الصيف ولا الشتاء. 7 tu demandes à ton ami où est le Japon. qu'est-ce qu'il dit؟ أنت بتسأل صديقك أين تكون اليابان. ماذا هو يقول؟ طوكيو est la capitale du Japon. طوكيو بتكون عاصمة اليابان. ولا تقول له il est en Asie؟ هي بتكون في آسيا. ولا تقول له le Japon est un grand pays؟ اليابان بتكون بلد كبيرة. ولا تقول له au Japon on parle japonais؟ في اليابان احنا بنتكلم ياباني. طبعا الإجابة الصحيحة هي موجودة فين؟ في آسيا. نكمل المواقف الخاصة بالأزهر. الموقف الأولاني بيقول لي ton ami te demande. صديقك بيسألك l'Asie c'est quoi؟ آسيا بتكون إيه؟ tu dis أنت بتقول c'est un pays إنها بلد. c'est une ville إنها مدينة. c'est un continent إنها قارة. طبعا c'est un continent إنها قارة. 2 tu demandes à ton copain la capitale de la France. il dit أنت بتسأل صديقك أو زميلك عن عاصمة فرنسا. il dit هو يقول j'habite à Lyon. أنا بسكن في ليون. ليون دي مدينة فرنسية. c'est Paris إنها باريس. la France est un pays européen. فرنسا بتكون بلد أوروبية. طبعا الإجابة الصحيحة c'est Paris إنها باريس دي العاصمة. 3 tu demandes à un super copain sa nationalité. il dit أنت بتسأل صديقك على الإنترنت عن جنسيته. هو بيقول je suis français. أنا بكون فرنسي. quelle est ta nationalité؟ ما تكون جنسيتك؟ j'habite en France. أنا بسكن في فرنسا. طبعا الإجابة الصحيحة هتبقى je suis français. رقم 4 ton ami te demande sur quel continent se situe l'Égypte. tu dis صديقك بيسألك على أي قارة تقع مصر. tu dis أنت بتقول en Afrique في أفريقيا. mon pays c'est l'Égypte. بلدي بتكون مصر. le Caire c'est la capitale de l'Égypte. القاهرة بتكون عاصمة مصر. طبعا en Afrique الإجابة الصحيحة عشان بيسألني عن القارة. 5 السؤال ده يا شباب هقرأه وانتوا تكتبوا لي الحل في التعليقات. tu demandes à un touriste sa nationalité. tu dis quelle est votre nationalité؟ je suis italien. j'habite en France. استنى الحل.
6. Pour demander à ton professeur la position de la France, tu dis. لكي تسأل مدرسك عن موقع فرنسا، أنت بتقول. La France est un grand pays. فرنسا بتكون بلد كبيرة. Où est la France؟ أين تكون فرنسا؟ Il est au nord ouest de l'Europe. هي بتكون في الشمال الغربي من أوروبا. طبعا الإجابة الصحيحة أين تكون فرنسا؟ Où est la France؟ 7. Tu demandes à ton copain où il passe ses vacances. Il dit. أنت بتسأل زميلك أين يقضي الأجازة بتاعته. هو بيقول J'aime beaucoup les vacances. أنا بحب كثيرا الأجازة. Les vacances c'est super. الأجازة بتكون رائعة. Je vais au bord de la mer. أنا بذهب لشط البحر. طبعا أنا بذهب لشط البحر الإجابة الصحيحة. 8. Ton ami te demande combien de langues tu parles. Tu dis. صديقك بيسألك عن عدد اللغات اللي أنت بتتكلمها. أنت بتقول Je parle 3 langues. أنا بتكلم 3 لغات. En Égypte on parle arabe. في مصر إحنا بنتكلم عربي. ولا تقول له Je parle italien. أنا بتكلم إيطالي. طبعا هو سألني عن عدد فأقول له Je parle 3 langues. لو شايف إن أنت استفدت من الفيديو ده اضغط لايك للفيديو واشترك في القناة. لو أنت مش مشترك هتستفيد كتير جدا. ودل زمايلك على القناة واعرف إن الدال على الخير كفاعله. كان معكم مسيو خالد الزق من قناة مسيو أونلاين. وختاما لا تنسوني من صالح الدعاء. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.